أحسن الله عزانا جميعا، عزاء قبيلة العوالي خاصة وقبيلة عتيبة وجمهور رشيد بشكل عام من جميع الوطن العربي، جمهور الشعر وربعه. والله انه فقيده صراحة، وهالكلام هالموقف يعجز التعبير والله عنه. وعندي أبيات بسيطة ودي إني أشارك بها. يقول: العمر مقفي والمنايا مقابيل، يالله ترزقنا بحسن الختام، في كل يوم الموت يخطف حلاحيل، آخرهم الشاعر رشيد الزلامي، مرحوم يا فخر الرجال المشاكيل، يلي خدمت الشعر 50 عامي، أبيات شعره مثل حد المصاقيل، رجل حكيم ومن كبار الأسامي، مثل عتيبة والوطن، مثل عتيبة والوطن خير تمثيل، واليوم تنعاها العرب ما تلامي، انهار صرح من صروح الرياجيل، والله اللي يبطي عقب هالجرح دامي، الموجز اللي عن جميع التفاصيل، الشعر من عقبه عليه السلام. سلامتكم.